سيداتي وسادتي، أهلا وسهلا بكم من جديد في حلقة جديدة من برنامجكم كانديدي إيوة، مرشحكم أنتم. الليلة نحن في مدينة زاخو، مدينة الحضارة والتجدد، المدينة الجميلة. وضيفتي لهذه الحلقة هي الأستاذة آشتي محمد قوياني، مرشحة رقم 45 في محافظة نينوى على قائمة 275 حزب الديمقراطي الكردستاني. أهلا وسهلا ست آشتي، شلونك؟ شكرا جزيلا، أهلا وسهلا بكم. نشكركم لإتاحة الفرصة لنا حتى نعرف نفسنا أكثر للجماهير. يا أهلا وسهلا. شلون معنوياتك، شلونة؟ الحمد لله جيدة الحمد لله جيدة زينة. جيدة جدا، الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. ليش حزب الديمقراطي الكردستاني اختار هاي الشعار، الشراكة والتوازن والتوافق؟ نعم، طبعا تاريخ الحزب الديمقراطي الكردستاني هو تاريخ عريق وتاريخ قديم بالنسبة للتجربة الحالية الموجودة في العراق. موضوع الشراكة موضوع جدا مهم، مع الأسف بعد 22 سنة من الحكم آآ أغلب الأطراف السياسية اكتشفت إنه هم مشاركين وليس مبدأ الشراكة. المشاركة يختلف عن مبدأ الشراكة، أنت تكون مشارك فقط، أنت تكون موجود في المكان، أما الشراكة هي لازم تعتمد على التوافقات، على التوازنات بالعلاقة العامة اللي موجودة بين الأحزاب السياسية، حتى تصب كلها للمصلحة العامة. إذا ماكو توافق وماكو توازن بالعلاقات بين الأحزاب السياسية موجودة حاليًا الفاعلة في العراق، حيظل الوضع بهذه الصورة، ما راح نتطور، ما راح نقدر نعمل شيء، لأنه هذه الصراعات تأثر على العملية السياسية، تأثر على النظام السياسي، تأثر على كيفية إرضاء المواطنين. يعني بتصورك ماكو توازن وتوافق نعم، ببغداد نعم، يعني؟ وإلا ما كان. نعم، حزب الديمقراطي الكردستاني يقول يعني ببغداد، السياسيين ببغداد يعني على طول يركزون على المركزية. نعم، وعراق دولة فيدرالية نعم. يعني. ليش ببغداد هالعقلية مدى يتغير يعني؟ مدى يؤمنون بالشراكة الحقيقية؟ ليش؟ طبعًا السبب الرئيسي بهذا الموضوع أولًا الأحزاب الحالية الموجودة في العراق، صراحةً الأحزاب اللي موجودة بالبرلمان العراقي لأ، ما مؤمنة بالدستور اللي هي بنفسها وضعته. هذا الدستور هو نتاج الأحزاب السياسية الحالية الموجودة. فأنت من توضع الدستور، هذا الدستور إيش يقر إنه النظام السياسي في العراق هو نظام برلماني، جمهوري، اتحادي، فيدرالي، ديمقراطي. أنت من تتعارض ويا الدستور، يعني أنت تتناقض نفسك بنفسك. أما تجد حل لتعديل الدستور وتحوله إلى دستور مركزي، يعني نظام مركزي وشوف رأي المواطنين. أما أن تتبع الدستور وتطبّقه إنه هو هذا حكومتين متحدة اتحادية، كل حكومة إلها مطالبها، إلها جمهورها. اتحادية اختيارية نعم يعني. اختيارية طبعًا، كان حكومتين اختيارية، فبالتالي لازم يتم احترام الدستور أولًا. والمركزية هم جربناها نعم، بعراق يعني نعم، بزمن صدام وقبل صدام هم. نعم، يعني المركزية عراق يعني هسه مثلا بأربيل، نعم، بدهوك، بزاخو، نعم، تشوفين سنة شيعة، نعم، كردي، عربي، نعم، مسيحي، كلداني، يزيدي، نعم، يعني الكل دا يتعايش نعم، بسلام، نعم، بمحبة. نعم، يعني ليش ما نقدر نسوي يعني مثلا هاي التجربة اللي دا تصير بكردستان ننقلها لجميع محافظات العراق؟ إمم، يعني بالمركز يتخلون عن هاي الفكرة المركزية، وإحنا اليد العليا وإنتم نعم، اليد الصغرى. نعم، حتى نكون واقعيين أو الواقعية دائمًا مطلوبة بالسياسة. حتى نفهم الوضع اللي إحنا اليوم نمُر بيه والمحاصصة اللي حصلت من 2003. طبعًا نتيجة لما أحداث اللي حدثت قبل في 2003، هاي الأحداث اللي فقدت الثقة بين السياسيين. من
وضعوا النظام السياسي 2003 كان قائم على أساس المحاصصة، شيعي، سني، كردي، يعني شئنا أم أبينا هذا كان النظام. اليوم هذا النظام يعني النظام السياسي هم باعتراف هو هم كان السياسيين. لازم يصير بتوافق هاي نعم، المخاصصة غير. نعم هي صارت مم. بتوافق، بس اليوم بعد 22 سنة بدنا نسمع هواي يعني أكثر السياسيين وأكثر الأحزاب السياسية هي معترضة على المحاصصة، معترضة على شخص رئيس الوزراء، على اختيار الحكومة، كيف صورة الاختيار، لأنه هاي المحاصصة راح تخلّيك يعني بمنطقة واحدة، ما راح تخلّيك تختار شخصيات أكثر مدنيين، أكثر وطنيين. العراق اليوم بحاجة إلى صراحة أحزاب وطنية. أحزاب يعني تشعر، لأنه هاي مسؤولية تاريخية، صحيح. أنت من تحكم هاي مسؤولية تاريخية تضرر الأجيال القادمة، فلازم يعني تفكر بهاي المواضيع كلها. الأحزاب اليوم الكيانات السياسية بالعراق بصراحة يعني ما دا يشعرون بكمية الخطر اللي دا يواجه النظام السياسي العراقي اليوم، صحيح. ويعني التغيير لا محال يعني إذا استمر هذا الحال. السيد آشتي، ما تتصورين إنه الناس البسطاء اللي عايشين بعراق يعني ملّوا من هاي الخطابات، من هاي نعم، الشعارات، يريدون يشوفون شي عملي. نعم، يعني بإقليم كردستان دا تشوفين التطور، دا نعم، تشوفين الإعمار، دا نعم، تشوفين الأمن، الاستقرار. نعم. برأيِك ما عدا تطبيق الدستور، شنو رأيِك إنه يعني شنو المشكلة اللي يسبب هاي الفرق الكبير اللي دا تشوفيه بين بغداد وأربيل؟ مو هي بصراحة هم نرجع نفس الموضوع، المحاصصة يعني جعلت إنه أصبحت حصص. هذه الحصص أصبحت مثل ما تقول إنه حتى المرشح من يريد يترشح يشعر إنه هو ماذا سيحصل عليه، يعني يشعر إنه هو مرشح عن هذه المنطقة وكيف يحصل على غنائم أكثر، مو كيف يقدم خدمات أكثر. يعني بس يفكّر بنفسه. يفكر بنفسه بطريقة يعني بصراحةً يعني يفكر بنفسه وبآخر هَم المواطن، هذا اللي وصلوا إليه بصراحةً يعني. بس هاي المفارقة. المواطنين مِطّين صوتهم لهذا نعم. يعني لهذا الشخص مثلًا، المواطن هم يتحمّل، وهاي يعني الأحزاب. المواطن يتحمّل عبء، لأنه هو من دي يوضع صوته بالشخص اللي هو ما واثق منه، والشخص اللي يعرف ما راح يوفر له الخدمات أو فرص عمل. بالتالي هو لازم يتحمّل 4 سنوات أخرى نفس الوضع، نفس صحيح. مأساة اللي هو دا يعيشها. فهو المواطن بصراحة هو يعني هو أنتِ الفيصل. شو تقولين للمواطنين؟ والله أنا عن نفسي أقول المواطن إذا يريد يتحسّن الخدمات ويعيش حياة مثل نقول حياة رغيدة، لازم هو يغيّر الفكرة اللي هو كان يعني هي الفكرة اللي عنده، إنه نفس المرشح، نفس الشخص، نفس الحزب هم يعني لازم يغيّر هو يعني المجرّب لا يُجرّب، ها؟ طبعًا أكيد، أكيد. ذكرًا عن المواطنين، نعم، أحبتنا هنا موجودين هنا ونريد نسألهم عن أفكارهم وآرائهم وأسئلتهم. م م منو من حضور عندهم أسئلة؟ أنا عندي سؤال. اتفضل، اتفضل. ست آشتي، الهدف من ترشحك، الأهداف الشخصية يعني قصدي، الهدف من الترشح للبرلمان العراقي، الأهداف الشخصية. يعني قصدِك شنو هدفها الشخصي؟ نعم. نعم. أوكي. والله كأهداف شخصية أنا ما عندي أهداف كشخصية أنا، بالعكس أنا يمكن من الناس اللي شوية أختلف عن بقية المرشحين. يعني أنا أتمنى إذا في يوم من الأيام وصلت لقبة البرلمان، يعني أول شيء أسويه إنه أقلل قدر الإمكان الميزانية العامة للبرلمانيين، لأن بصراحة هاي تهلك ميزانية الدولة. يعني بصراحة هاي الأموال اللي تصرف، أنا أعتقد لو يخفض راتب البرلماني ما نجد هاي الأحزاب على الساحة بهاي الكثرة وبهاي الكمية، لأن بالتالي راح يكون. يعني أنتِ تعتقدين إنه رواتب النواب نعم. لازم تخفض. يتقلّل. لازم تخفض، لازم إذا ما تقلل راح تظل يعني يظل المرشح ينظر لعضو البرلمان إنه يعني على أساس غنيمة، راح راتب عالي، امتيازات وخدمات. يعني بالتالي خدمات ما دا يوفرها، يعني هو جهة تشريعية بس ما دا يشرع شيء لخدمة المواطن. فبالتالي يعني أنا كشخصيًا أتحدث عن نفسي، أنا إذا يعني فرصة أتاحت لي إنه وصلت لقبة البرلمان، يعني هذا من أهم النقاط اللي أنا أتمنى أن تتحقق، إنه يتقلل رواتب البرلمانيين. زين، تتصورين إنه من آآ
راح تطلعين على المجلس، زملائك ما يزعلون من عندك ويصوتون وياك على هيك قرار مثلا؟ والله هو الإنسان يعني يكون نتاج فكري، يعني أنا نتاج فكري، لأنه درست الوضع هواي واستغربت، يعني سابقا ما كان هذا الكم الهائل. أكو ناس مهتمين بالسياسة، حتى كانت أكو مقولة يقول دعوا السياسة لأهل السياسة. السياسة فن وعمل، وعندك لازم نظام. فبالتالي أنا أعتقد إذا يقلل الراتب، يعني باعتقادي الشخصي، قد أكون يعني مو صحيح هذا الاعتقاد، بس أنا باعتقادي الشخصي إذا يقلل راح يكون البرلمان أكثر فاعل. أنا هذا رأيي. تمام. منو بعد عنده سؤال؟ تفضل. السلام عليكم. عليكم أولا السلام ورحمة الله. تمنياتنا بالموفقية مرشحتنا الست آشتي. اثنين، أسألها عن برنامجها الانتخابي، لأن كثير أكو نواب يطلعون بالتلفزيون يعني من غير أحزاب، ما يتحدث بالبرنامج الانتخابي إطلاقا، يلتهي بغير أمور، بس هو الأهم البرنامج الانتخابي. فنحب نسمع من الست آشتي شنو برنامجها. شكرا جزيلا. والله برنامجي الانتخابي باختصار، لانه إيه. البرنامج ما اقدر اتصور انه تم تقدرين تقولين تمام. برنامج هو كامل. أكيد يعني هي برامج، بس يعني باختصار، باختصار كلش شديد، إنه أهم شيء عندي أحققه كبرنامج إنه أفعل الدستور. يعني تفعيل الدستور جدا مهم في هاي الدورة القادمة، لأن إحنا غياب القانون وغياب الدستور وغياب حل القضايا العالقة الموجودة، خصوصا بين حكومة الإقليم والحكومة الاتحادية، سببها الدستور. لو تم تطبيق المواد الدستورية، مستحيل احنا بنوصل بهاي المطبات وبهاي الإشكاليات. البرنامج الثاني المهم عندي بالنسبة لي موضوع النازحين. يعني موضوع النازحين موضوع جدا عالق، وبصراحة يعني مدى نجد الحكومة الاتحادية ماخذة يعني بعين الاعتبار المشاكل اللي يمرون بها، ظروف معاشية صعبة، ظروف اقتصادية صعبة. فأعتقد يعني أنا هذا البرنامج صراحةً يتركز على هاي النقطتين. زين، والاحوال الشخصيه؟ الأحوال الشخصية بعد هم جدًا مهمة، وحاليًا بصراحة ينطرح بقوة في البرلمان. المدونة حاليًا، المدونة اللي عليها إشكاليات، وكثير من المواضيع الأخرى. طبعًا البرنامج البرلماني ما يتركز نقطتين بس. أنت ليه اختاريت إنه اختصرته بهاي الجملتين بصراحة بهذا البرنامجين. تمام. نعم. منو بعد عنده سؤال؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. تحياتنا لقناتكم كردستان 24. تحية شكرا. تحية لجميع العاملين. المشاكل اللي بين المركز والإقليم شلون راح نقدر نحلها؟ يعني على مدى سنوات طويلة، مثلا قانون النفط والغاز لحد الآن ما أقر، وهذا كلش ضروري. يعني نسمع مع تحياتنا للست آشتي وتمنياتنا بالموفقية. حكيش عن الدستور نعم. وتطبيق الدستور، نعم. قوانين الدستور. يعني انا بتصوري كمان انه آه، من يطبق نعم. الدستور وقوانينه بحذافيره، ما اتصور يبقى مشكله بعراق نعم. ككل. صحيح. مثلا قانون النفط والغاز مثل نعم. ما تفضل نعم. بالاستاذ. ليه هسه ما عندنا قانون نفط نعم. وغاز؟ نعم. والمشكله الاساسيه بين اقليم كردستان والحكومه الفدراليه هو هذا المشكله، هاي النقطه، الرواتب. نعم. يعني ليش ما يسوون، ليش ما يجتمعون ويقرون هاي القوانين؟ مو أنا طبعا تحدثنا احنا بداية البرنامج عن المشكلة الجوهرية اللي موجودة حاليا. المشكلة انه الدستور اللي وضعه نفسهم الشخصيات السياسية اللي اليوم موجودة في العراق، نفسها اليوم هي تختلق المشاكل. انت من توضع دستور يؤمن انه حكومتين اتحاديتين، انت بالتالي لازم ترجع للدستور نفسه حتى تحل القضايا اللي هي قضايا عالقة. هي كلها قضايا قانونية دستورية، هي مو قضايا مثلا تقول اجتماعية تقعد يعني على سبيل المثال عن طريق حزبين راح ينحل أو شخصيتين. لا، هاي تلجأ للدستور. أنت أما تفعل الدستور، أما توضع الدستور على الرفوف وتعلن حكومة مركزية وتعطي قراراتك بالنسبة للميزانية والأمور الأخرى المتعلقة بين حكومة الاتحاد والإقليم.
بس ما نظل بهاي الصورة، لا احنا منفذين الدستور ولا رايحين بصورة عادلة للمركزية. بصراحة هاي يسبب إشكالية كبيرة عندنا بالمستقبل. زين، ما تتصورين انه هاي القوانين هاي القوانين اللي بالدستور مسيسي؟ يعني اذا قانون ما يعجب جهة معينة ما يمشي بيه، او ما يريد يحرك هاي القانون، او ما يريد يعمل بهاي القانون، نعم. انت شنو رايك؟ والله الخلل هنا احنا عندنا النظام السياسي بالعراق، حتى نفصل ما بين النظام السياسي والسلطة. النظام السياسي اليوم موجود بالعراق هو نظام نموذجي. يعني كل الدول الأوروبية هو نظامها تعتمد على الأنظمة البرلمانية، ولكن احنا بالمقابل السلطة عندنا مشكلة بالسلطة. السلطة السياسية عندها يعني التنفيذية قصدك؟ لا العفو، السلطة السياسية اللي هي تتضمن السلطات الثلاثة: التنفيذية والتشريعية والقضائية. من نتحدث عن السلطة السياسية نتحدث ثلاث أجزاء اللي هي قضائية والتنفيذية والتشريعية. الخلل هنا، الخلل مو من النظام، الخلل من القائمين والفاعلين. الأداء الحكومي بالعراق بصراحة الأداء الحكومي أداء ضعيف، أداء ضعيف. وعندنا فساد موضوع يعني موضوع ما بقى مثل ما يقولون القاصي والداني يتحدث عليه. قنوات إعلامية، فساد على مستوى مؤسسات وزارات. يعني فضائح نعم. مالية نعم. كبيرة. نعم. فبالتالي هذا الفيصل حسم هاي الأمور كلها هي القضاء. القضاء لازم ياخذ مجراه. والدستور، القضاء والدستور أهم نقطتين. إذا ما تفعل في العراق يبقى هذا الحال عليه 4 سنوات القادمة أيضا. زين، انت اذا ان شاء الله تصيرين نائبة نعم. مثلا، هل راح توافقين على تشكيل الحكومة بدون تدخل طرف ثالث، مثلا الولايات المتحدة الأمريكية، مثلا دولة جارة؟ نكون واقعيين. النظام السياسي بعد 2003 هو بصراحة تأسس على أساس مثل ما نقول مساعدة الدول الجوار، إضافة إلى الدخولات الخارجية. طبعا احنا نعرف النظام السياسي كيف تأسس بعد 2003. فبالتالي احنا ما يعني تتحدث أنت عن وحدة قرار وطني صعبة بظل هذه الظروف وهذه المشاكل السياسية الداخلية عندنا. صعب يكون القرار قرار عراقي وطني داخلي، صعب. منو بعد عنده سؤال، عنده استفسار؟ ما حد؟ تمام. بما احنا هالليلة بزاخو، شنو رأيك في بزاخو، بهاي التطور اللي تصير بزاخو، بأربيل، بسليمانية، بدهوك؟ نعم. يعني وشنو رأيك بمستقبل كردستان؟ طبعا أكيد كردستان بصورة عامة تشهد اليوم يعني نهضة اقتصادية وعمرانية قوية. وطبعا تشعر بالفرق أنت من تتجه إلى المناطق الوسطى والجنوبية، لأنه فارق الخدمات، الكهرباء، الماء، يعني هواية مواضيع أخرى. تشعر بالفرق طبعا أكثر من الأخوة العرب اللي يجون من بغداد ومن الجنوب. هم أكثر على دراية بهالمواضيع، لأنه يلتمسون الفرق ما بين كردستان وما بين بغداد. احنا نسعى ونتمنى. طبعا هاي كانت توجيهات فخامة الرئيس مسعود بارزاني أثناء لقاء بالمرشحين، أنه احنا نعمل على إصلاح الوضع في العراق بصورة عامة. يعني أي مشكلة موجودة في بغداد أو في الجنوب نسعى كبرلمانيين كردستانيين بحلها، لا نتقوقع فقط فيه، لأنه ما وصل إلى كردستان الحمد لله والشكر. نتمنى هذا الخير يوصل لبغداد والبقية المناطق الجنوبية، إن شاء الله. وتكون مناطق معمرة حال كردستان وأكثر. وحتى كردستان يعني بصراحة إحنا ما ناخذ بهاي السهولة. كردستان عبارة عن نضال 30 سنة وأكثر، تحديات، إشكاليات، صراعات سياسية. يعني هذا اليوم اللي تحقق مو بيوم وليلة، يعني هذا نتيجة لكابينات حكومية ولأهداف تحققت من خلال السياسيين. والحمد لله يعني كردستان عندها قيادة سياسية حكيمة تعرف تتخذ القرارات الصحيحة بالوقت الصحيح والوقت المناسب خدمة للمواطنين. زين، وحدة صوت الكرد ببغداد، نعم. يعني القوائم الكردية مثلا بشغلات اللي تمس نعم. الشعب الكردي وإقليم كردستان
نعم. شلون تقدرون تحافظون على وحدة القوائم ووحدة الصوت الكردي؟ نعم، والله موضوع وحدة وحدة الأهداف أو توحيد الأهداف بالنسبة للأحزاب الكردستانية، أنا ما أعتقد موضوع صعب أبدا، لأن إحنا عندنا تجربة بالبرلمان الكردستاني، فبالتالي هذه الآراء كل حزب عنده أيديولوجية معينة، عنده فكرة معينة، فإذا هذه الأفكار تنحصر فقط لخدمة المواطنين حتكون جيدة. من يتوجهون إلى بغداد أو إلى خلينا نقول الحكومة الاتحادية لازم عندهم أهداف محددة، لأنه هم دي ينطلقون من قاعدة الإقليم هو إقليم مستقر معترف به من قبل الدستور العراقي، فبالتالي وحدة الصف جدا مهمة حتى يحافظون على المكتسبات ويحافظون على الإقليم. يعني ضرورة، وأنا ما أشوفها صعبة وحدة الصف الكردي أبدا، ما أشوفها صعبة إذا تكاتفوا وإذا كانت أكو إرادة حقيقية حل القضايا الموجودة في يعني بين الإقليم بين الإقليم والحكومة الاتحادية. يعني من أهم النقاط أنه تكون توحيد الأهداف عندهم. صحيح. أي نعم. زين، كنائبة نعم. نقول نعم. مثلا المحافظات الجنوبية نعم. والوسطية، نعم. الناس يريدون خدمات، يريدون شوارع، مدارس، مستشفيات، نعم. مي شرب. يعني حتى لي هسه ببصرة ماكو مي شرب، المي مالح يعني. صح. الناس البسطاء يريدون خدمات، شلون توصلين هاي الفكرة انه الناس البسطاء يريدون خدمات؟ طبعا حقيقة بالوسط والجنوب هم عندهم أحزاب فاعلة سياسية، وهاي الأحزاب عمرها 22 عام، صح، مهما ائتلفوا أو اتفقوا في إطارات معينة هي بالتالي أحزاب فاعلة وموجودة. من مهام هذه الأحزاب أن توفر الخدمات لمواطنيها، وإلا المواطن يعني كل 4 سنوات أجيبه مثلا بطانية أو من هاي المواضيع البسيطة، مثل ما تقول بين قوسين بالعامية أقشمرة ب4 سنوات قادمة ما أعطي خدمات. يعني معقولة إحنا بعد 22 عام البصرة تعاني بعدها ما عندها هاي ماء الميزانية شرب؟ كبيرة يعني. وهاي الميزانية اللي هسه حاليا ما أحد صراحة بالعراق أتحدى شخص يعني يقدر يتحدث عن هاي الميزانية إلى أين وين تروح. إحنا بالنسبة لنا كردستان حصار اقتصادي علينا، حصار، وبصراحة ضغط، والمواطن يشكي من عدم يعني استحصال الرواتب شهريا. مع هذا قدرنا نخلق خدمات، مشاريع مياه، كهرباء 24 ساعة. فلو يعني لو هذا، أنا مرات أفكر أقول لو هذه الحالة تعيش المناطق الجنوبية والوسط فكان كيف كان حالها؟ يعني بظل هذه الميزانية الضخمة وهذا الوضع. فبصراحة يعني هنا يصير هواي يعني تساؤلات، والوضع بصراحة يعني يتجه إلى الخطر، بس ما أعتقد، ما أعرف ليش السياسيين في العراق ما يشعرون بهاي الخطورة. سيد آشتي، شكرا جزيلا لوقتك، وشكرا جزيلا لكم. جملة أخيرة. جملة أخيرة، طبعا احنا اقتربت الانتخابات جدا، أتمنى من المواطنين من زاخو إلى فاو أن يمنحون أصواتهم للناس الحقيقيين اللي فعلا عندهم برامج يقدرون يخدمون المواطنين. سيد آشتي، شكرا جزيلا لك وشكرا جزيلا لكم مشاهدينا الكرام. حتى حلقة جديدة، أستودعكم الله وإلى اللقاء.